حماد، إمم، بعد إذنك كنت عايزة أخد رأيك في حاجة. إمم، أنا ملاحظة قوي الفترة اللي احنا عايشين فيها دي إن ثقافة الاعتذار إمم، ما بقتش موجودة. إمم. يعني إزاي أخلي اللي قدامي لما يكون غلطان يعتذر؟ طيب بُصّي، يعني خلّيني أقول لِك على حاجة مهمة الأول علشان خاطر نكون متقبّلين الفكرة، إن يعني الناس مش كُلّها بتعرف تعتذر، والموضوع ده حساس جدًا، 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 ولكن أنا ممكن أقول لِك على طريقة يمكن تساعدِك شوية إن روح الحديث من الجزء بتاع إن يبقى في هجوم أو في ضغط، إن يقلل حد التوتر اللي موجود فيه، ويقلل حد الدفاعية اللي موجودة فيه، وممكن يبدأ يعترف بغلطه. وخلّينا الأول نكون متفقين إن الاعتذار مش شرط يكون كلمة أنا آسف، الاعتذار في منّه أنواع كتير جدًا ومنها الاعتذار المُغلق، أنا مش هاقول لك أنا مم. آسف بس ممكن أعبّر بحاجة معيّنة. طيب إيه الحاجات اللي ممكن أعملها الأول؟ رقم 1 أنت لازم الأول رقم 1 إن أنت تختار الوقت الصح، ما ينفعش يبقى هو مندفع، ما ينفعش يكون هو منفعل، ما ينفعش يكون متعصب وأنا أروح كمان أغلّطه، أنت هنا بتحاول تضغط عليه أكتر فممكن ينفجر فيك أنت شخصيًا. مم. الحاجة بقى رقم 2 ودي برضه مهمة جدًا، إنّك لمّا تيجي تعبّر، عبّر عن مشاعرك ما تعبّرش باتهام، ما تقعدش تقول له أنت غلطان، ما تقعدش تهاجمه لأ، اتكلم عن مشاعرك. الموقف لمّا حصل أنا زعلت جدًا، جدًا وكنت مستاء جدًا وده حسسني بإن كذا وكذا وكذا، فابدأ اتكلم عن مشاعرك وعبّر عن مشاعرك عشان يبدأ يحس بالذنب، تمام؟ أكتر حاجة بتبدأ تستهدف العقل هنا المشاعر، اتكلموا عن إحساسك واستياءاتك أنت في الموقف ده وإيه اللي هيحصل بعد كده. طيب رقم 3 لمّا تيجي تتكلم مع شخص بشكل عام بدل ما تقعد تحاصره، لأ، ابدأ حُطّه في الوضع بتاع الأسئلة، بدل الاتهامات، بدل الهجوم اللي بيحصل، لأ، ابدأ حُط له أسئلة، ركّز معاه شوية على الأسئلة، يعني لو أنت كنت مكاني في الموقف ده كان إيه اللي حصل؟ طب هل اللي حصل ده هل عدل ما بيني وما بين فلان؟ ابدأ اتكلم بالشكل ده، هنا أنت بتحاول توسّع آفاقه، هنا بتخلّيه يفكّر بشكل أوسع، بدل ما أنت تحصره في حتّة إن هو يقعد يدافع ويبرر تصرفاته، لإن أكتر حاجة البني آدم ما بيحبهاش هو فكرة الضغط أو إن هو يفضل يدافع عن نفسه كتير. جزء مهم جدًا بقى إحنا يعني بنتكلم دايمًا لمّا تيجي تتكلم مع حد ركّز على الموقف ما تركّزش على الشخص، ما تقعدش تغلط حد، أنت غلطان، أنت اللي عملت، أنت، بلاش أصابع الاتهام دي، لكن اتكلم عن الموقف، اللي حصل ده كان غلط، الموقف ده مش صح، باتكلم هنا عن الموقف وليس الشخص، مم. اتكلم عن السلوك ما تتكلمش عن الإنسان نفسه. مم. صح. حاجة بقى مهمة جدًا لازم تتقبّل فكرة الإصلاح، يعني حاجة مهمة أوي إن لازم توصّل للي قدّامك إن الاعتذار بتاعك مش هيهدم من صورتك، بالعكس ده بيصلّح، وفي نفس الوقت تفتح له الحتّة دي، بمعنى إيه؟ معظم الناس بتبقى فاهمة إن الاعتذار انكسار، وده مش صح، مهم. فحاول قدر الإمكان وأنت بتتكلم إن ثقافة إنك تتقبّل رأيه وتتقبّل كلامه ديّة ولازم يوصل له صورة إن الاعتذار طريقة غير مباشرة، إن الاعتذار حاجة عادية جدًا، لو قدرت توصّل ده بطريقة غير مباشرة هو هيبدأ يعتذر لك حتى لو من باب اللي هو إيه، أضرافك كده يعني يا عم حقك عليّا، بس اسمها اعتذر، تمام؟ الحاجة بقى الأخيرة ودي مهمة جدًا، إنك لازم تكون عندك وعي بالاحتمال التاني بقى اللي هو إيه، إن في ناس ممكن ما تعتذرش بعد ده كلّه، مهم. فلازم من جواك تكون عارف وواثق مليون في المِيّة إنك مش مستني اعتذار من حد، خلّي الموقف يعدّي، بس في نفس الوقت كونك إنك عرّفت اللي قدّامك غلطك، أنت جِبت حقك، يعني أنت جزء كبير جدًا من الجانب النفسي أو المشاكل اللي عندك أنت طلّعته أو عبّرت عنه. ولكن بقى أنا هاقول لِك على طريقة فعّالة جدًا أنا باستخدمها لمّا باتعامل مع الناس، مم. الطريقة دي اسمها XYZ، XYZ بقى عبارة عن إيه، X بالنسبة لي احكِ الموقف، خلاص كده، Y اتكلم عن المشاعر والاستياءات بتاعتك، Z اتكلم عن اللي أنت كنت مستنيه، يعني الموقف لمّا كنا قاعدين امبارح مع أخواتي وأنتِ علّيتِ صوتِك عليَّ، كده أنا باحكي الموقف، تمام، تعالَ بقى روح ده كده X، Y اللي هو إيه، أنا كنت مُحرَج جدًا وكنت زعلان جدًا والموضوع ده زعّلني جدًا، جدًا من جوايا. وحسّسني بإن أنت بتقلل منّي، اتكلّم بقى على الأثر اللي عاد عليك، اللي هو إيه، حسّيت إن صورتي اتهزّت في وسط أصحابي وفي وسط قرايبي، إيه اللي هيحصل هنا من اللي قدّامي؟ اللي هيقول لك والله أنا ما كانش قصدي كل ده، مهم. فده اسمه اعتذار، مش شرط يقول أنا آسف، خلاص؟ فسريعًا XYZ ده بيبقى عبارة عن إيه، اتكلّم أول عن الموقف، تاني حاجة اتكلّم عن المشاعر والأحاسيس اللي أنت حسّيت بيها، خلاص، ما تتكلّمش عن الشخص نَفْسه، ما تقولوش أنت عملت كذا. الموقف بتاع امبارح لمّا كنت قاعد في وسط صحابي وقرايبي واخواتي وأنت قعدت تعلّي صوتك وإن أنت تقلل منّي، ده حسسني إن أنت بتهز صورتي وإن أنت بتكسرني قدّام صحابي، وده زعّلني جدًا. وبعد كده ابدأ اتكلم على الأثر اللي هيعود عليك من الموقف ده، إن أنت هزيت صورتي وإن أنت قللت منّي قدّام الناس. ده الموضوع باختصار.